السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، والآن سنصور فيديو عن برنامج صيني ينزل لكم ألعاب ما موجودة بأي برنامج. هسه احنا ندخل على البرنامج، تروح منا على الكتابة، تكتب أي لعبة تريد. هسه احنا راح نكتب GTA. عندك هاي GTA، عندك هاي GTA V، هاي GTA، GTA 5 موجودة هاي. هسه احنا راح نروح على GTA، هاي مشبوهة للبلاي. إذا تريد تثبتها تدوس على هاي الدقمة الزرقاء، تطلع لكم كلمتين المنة. هسه هي قاعد تنزل. وإذا عجبكم الفيديو سووا لايك للفيديو واشتركوا بالقناة، والرابط الفيديو بالوصف البرنامج.